Hello mes amours, j'espère que vous allez bien et on se retrouve une vidéo. Et on se retrouve donc une vidéo que vous m'avez tout le temps demandé, un salon tour. Donc let's go, on va faire un petit salon tour tout de suite, tout de suite, tout de suite, tout de suite. Donc pour commencer, on a hâte de la bon, je vais allumer la lumière. Faites ça باش يبان لكم l'effet شحال كيعطي زوين بدوك لي لوميير هكذاك شاعلين. دونك غادي نبدا بهاد الطبله que vous pouvez voir هنا داك ستيل قديم, داك le bois on dirait vraiment قديم usé etc. avec le miroir ديالو effet fenêtre حتى هو on dirait العود قديم وموسخ etc. j'adore هاد ليفي هذا انا. دونك فوالا هاد الطبله بهاد المرايه ديالهم بجوج كنت خديت avec des petits coussins من التحت et un étage من التحت اللي normalement tu peux faire autre chose mais انا حاطه فيه n'importe quoi donc ما تيوش على هاد ليطاج. هذا فيه مخدات لتحت مازال جو بو فير اون بيتيت ديكو سامبا مازال ما دايره والو. اي لا اون قلت لكم هاد الطبله بهاد لو ميروار ديالها. الوغ لي دو كنت خديتهم من كاسا مي ماشي كاسا ديال المغرب, كنت خديتهم من كاسا ديال سبته. فوالا كنت شريتهم من سبته et après je pense واحد de 6 mois ولا 7 mois عاد كنت لقيتهم انا دخلوا المغرب. donc j'avais adoré cette table avec هاد لو ميروار كنت خديته ب 40 اورو مازال عاقله مي لو ميروار ما دخلوهش كاريمون المغرب. كان دي ستيل دو ميروار ان بتي بو دايرين فحال هكا مي جونغ كانوا عند كيتيا, كانوا بلوس عند كيتيا et il coûtait vraiment beaucoup plus cher, genre كانوا دايرين شي 2000 درهم alors que انا كنت خديته quand même à 40 euros من كاسا ديال سبته. mais malheureusement كاسا ديال المغرب ما كانوش دخلوا هاد لو ميروار. ensuite la table je pense que كنت خديتها بواحد 100 euros 100 euros هكذاك. et هنايا en fait ملي دخلت كانت دخلت بنفس الثمن, دخلت بواحد 1200 درهم. donc c'est parfait. et puis les petites décorations تاهما كنت خديتهم من كاسا. j'avais pris هذا من كاسا, j'avais pris aussi هذا من كاسا un cadre photo. ensuite j'avais pris هذه c'était beau là كتشعل مي تهرست ليا mais j'ai pas voulu quand même le parce que tellement j'adorais هذا البولا. شوف واش مازال فيها الحجر ou pas. non ben non forcément تهرست حيت لها الحجره جو بونس. كانت فريمون كتشعل زوينه ايتو اي لا راه مهرسه فو فريمون با لا توشي مي تيلمون كانت عجبتني وما كانوش جابوها في كاسه في المغرب. دونك جي با بي اون راشتي اون اوتر, بقيت غير بهادي واخا مهرسه قلت بون صافي stylé, ça fait genre effet مهرس. et ça aussi je pense j'avais pris chez Casa. il a عقلت مزيان. et هادي je l'avais prise من une page Instagram اللي كنت خديت منها دايوغ واحد هنا كان واحد طابي عندي كولوري مي لا ديتو للصبان دونك vous le voyez pas. si je trouve une photo ولا سي جبتو من الصبان وكانت هذه التصويره باش vous posterez la photo tout simplement هنايا. et كنت خديت هذا من la même page Instagram mais صراحه je m'en souviens plus, ما عقلتش على باج انستغرام malheureusement. donc هذا c'était pour ce qui est du côté ديال الدخله. ensuite là on a un grand miroir, ça هذا هو اول حاجه دخلت للدار, يدخل قبل ما ندخل انا. après là on a le lustre اللي دايره et j'aime beaucoup l'effet, je trouve trop beau. هانتوما شوفوا معايا كي داير et même la lumière ديالو elle est très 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 jolie, j'adore. et هذا كنت خديته en fait من واحد لا بوتيك كتبيع bien sûr من واحد لا بوتيك كتبيع لي لومينير في سميتو هذاك لا مارينا ديال بورغراغ. كنت خديتهم داك لو كي دي كرياتور. donc كانت تماك une boutique qui vendait un petit peu les luminaires et هذا je suis tombée folle amoureuse de هذا le style qui est un petit peu moderne et انا j'aime pas tout ce qui est تقليدي بزاف. donc هذا j'avais adoré. par la suite j'ai pris هذا le petit arbre اللي كله مضوي من كيتيا. جو بونس كنت خديته بشي 260 درهم
mais it's worth it. J'ai vraiment زوين عجبني, je pouvais pas le rater. هذا حتى هو من كيتي من كاسا. Le tapis هذا من كاسا, je pense داري كامله من كاسا. هذا le petit truc là, la petite box اللي عامره بالوريدات وبلي بوجي اتسيتيرا. هاد لا وود بوكس je l'avais reçu كان j'avais reçu فيها je pense des friandises, je m'en souviens plus, mais en fait je l'ai réutilisé. جاتني جات زوينه هنايا حدا هاد الجلسه. Et là on a un petit coussin من كيتيا je pense, un plaid de chez Casa et هاد الكراسه que je trouve trop jolie كتلقاوهم du côté jardin في كيتيا. Et je trouve que ça fait tout son charme هاد الجلسه. Et puis on a هاد le luminaire حتى هو كنت خديته من سبته. هذا تا هو كنت خديته من سبته من كاسا. كنت خديته جو بونس بشي 80 اورو ولا شي حاجه بحال هكا. Et ça donne ça. Puis avec la lumière éteinte, ça donne ça. Par la suite, on va passer le tableau اللي كنت خديت من كيتيا. Et en fait, كنت معلقه تما et j'ai changé, j'ai mis le tableau et donc هذا حطيته هنايا. Je trouve que ça fait un style avec هاد الحيط etc. Bon, الحيط tout le monde me pose la question, je l'ai fait faire, ce sont des plaques ديال الخشب اللي تفيكساو في الحيط ديالي et que j'ai fait faire chez mon cousin en fait qui fait هادشي ديال الخشب. Et la société ديالو s'appelle Alter Deco. Donc voilà, le mur je l'ai fait faire chez lui. Ensuite cette petite table ديما كتسولوني عليها منين خديتها. Tout simplement خديتها من كيتيا et en plus elle était pas chère je pense. الطبلة كنت خديتها à 2500 dirhams. Et ce qui est bien c'est que هانتوما كتشوفوها مسدودة mais vous pouvez l'ouvrir كتزيد تكبر. كتحلها من هنا tu as واحد الطرف ديال الخشب مخشي في الطبله لداخل كتجبدو وهاد الطبله كتزيد تكبر. مثلا دابا فيها 1m60 جو بونس ملي كتحل كتولي فيها واحد جوج. Donc vraiment c'est très très pratique. اللي تزادو ديال بغيتو تكبروا الطبله c'est très possible. Et je l'avais prise chez Kitea قلت لكم واحد 2500 درهم. هانتوما تشوفوا لي بي ديالها كي دايرين. Je vais essayer d'ouvrir ça باش تشوفوا البي ديالها كي داير حتى هو c'est très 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 joli. Moi j'adore personnellement صراحه. Ensuite les chaises صراحه ما كانوش معاها les chaises, c'est moi qui ai décidé d'avoir هاد les chaises مع هاد la table. Donc pour les chaises, je vous disais, c'est moi qui ai décidé d'avoir les chaises مع la table. En fait les chaises كانوا بوحدهم في un autre rayon و la table كانوا حاطينها مع دوك الكراسه ديال salle à manger. عرفتوا ملي كيكونوا ديال l'inox لتحت والكوير الفوق. Et moi ça m'allait pas du tout. Donc du coup je voulais un truc patchwork coloré مع الطبله. Et بانوا لي هاد الكراسه et j'ai adoré. Donc j'ai pris deux avec accoudoir. هذا اللي من هنا وهذا اللي من الجهه الاخرى خديتهم avec accoudoir. Et pour changer de style خديت هادو sans accoudoir. كل كرسي داير 900 درهم. هذا جو بونس داير 1200 ولا 1300 درهم وهادو دايرين شي 900 درهم. يعني ديروا التوتال ضربوا هذا في جوج وضربوا هادو في 4 وغادي يعطيكم الثمن اللي خديت. بون جو بونس بالطبله بالكراسه كنت حطيت واحد 10000 درهم. فوالا ما كيبان لكم الكراسه كي دايرين. Voilà. Ensuite, ندوزو لهادشي اللي فوق الطبلة. بون هذاك الماك ديالي. Et vu que j'adore tout ce qui est marbre, la coque elle est en marbre. Ensuite là on a هادو اللي كنحطو فيهم شميعات بحال هكا. هادو كنت خديتهم من زاغا. كانت خداتهم ليا اون كوبين من زاغا ب 300 درهم الوحده. عندي وحده هنا وعندي وحده اخرى لهيه كما كتشوفوا. هادو سو سون دي بوجي اللي كيشعلوا باللوان. كنت خديتهم من عند اسماء اكسسوارز شوب. وهذيك اللي لهيه كتبان لكم راه هي التيليكوموند ديالهم. هذا فين كنديروا شميعه ديال لا مارك ابيا جو بانس. اي بي لا سي دو شوكولا بيرسوناليزي من عند لا باج بيربل بوتيك. Je vais vous montrer. Quand je chauffe la caméra, je ne voyais rien. Donc Purple Boutique, comme je vous montre, ce sont des petits chocolats personnalisés avec Zay Beauty écrit هنايا. Et c'est du chocolat noir, donc c'est tout ce que j'aime صراحة. كنموت على الشكلاط كحل. Donc voilà, هادي حطها هنا باش مرة كناخذ منها شكليطة. Et on vient par la suite لهاد اللعيبات الدايرين. هادو خديتهم من كاسا. هذا من كيتيا.
جيون اللي كاين هنا في الرباط. اي هاد لي فلور كاملين كنت خديتهم من كاسا مي ماشي المغرب، كنت خديتهم من سبته. اي كاينه اون غروس ديفيرونس، عندكم هاد الورد وداك الورد اللي فوق الطبله سي فريمون با لا ميم شوز، الوغ كو بجوجهم من كاسا، غير هذاك كاسا المغرب وهذا كاسا ديال سبته. اي ريغاردي لي فلور ديال كاسا سبته اون لير بوكو بلو ناتوريل بوكو بلو جولي، فريمون انا حمقوني. نسيت ما وريتكمش في الدخله، جو فوزافي با مونطري هذا القرن هذا، نسيت مع هاد الكليسه. قلنا هذا اي هذا il vient de chez Maison du Monde. كانوا Maison du Monde ديال فرنسا كانوا صيفطوه ليا فيا اوكتولي، اسمحوا لي صداح. دونك Maison du Monde ديال فرنسا كانوا صيفطوه ليا فيا اوكتولي. et donc voilà, je vous l'avais pas montré, نسيت. اوكي فوالا. صراحه الغومطور كيسخف، هادشي غير صالون طور ماشي زعما روم طور، ماشي هاوس طور، غير صالون طور تاعنا. ensuite là on a واحد لاباجور اللي ما فهمتش لاش عواج دايوغ سوا لي طون باسون ولا غادي مايل، جو كومبرون با، مي ان توكا كان عجبني بزاف وكنت خديته من كاسا. حتى هو كنت خديته من كاسا ديال سبته، مي هذا كنت لقيته ملي جيت للمغرب. ملي كنت جيت للمغرب كنت لقيته في كاسا. كنت خديته جو بونس بشي 90 اورو، كنت خديته بشي 90 اورو من كاسا ديال سبته. ensuite là on a un joli petit tableau اللي كان عطاه ليا مون اونكل حبيبي. j'adore le tableau, il est trop beau. en plus جاو مع لي كولور د الصالون ديالي sans qu'il le sache، كان ما شايفش الصالون ديالي باش جابوا ليا. donc ça tombe très très bien. ensuite là هذه صراحه غادي نحيدها من هنا من بعد، هذه باغا نديرها في ان كوان في البيت الاخر، ان كوان اللي غادي نبدا نتورني فيه لي فيديو ديالي جداد. sauf que bon pour le moment je laisse ici. donc هذا علاش خديته بلا هاني، خديته pour justement tourner mes vidéos. c'est un hâte @، كيشعل بالضو. خديته من كيتيا بواحد 260 درهم حتى هو، جو سي غالي مي عجبني. هذا كنت خديته بشي 150 درهم من كيتيا. هذا ensuite لا كنت خديته هذا من ميزون دو موند في كازا، عجبني بزاف هاد الفسيفساء اللي فيه. دونك سيتي من ميزون دو موند، جو مغابيل با صراحه الثمن. وديك لا بلونط اللي لداخل كنت خديتها من ايكيا جو بونس، سوا من ايكيا سوا نيت من ميزون دو موند، ما عقلتش. et par la suite on a هاد le diffuseur qui sont tellement bons من عند Larovski. d'ailleurs je vous laisserai le contact ديالو en barre d'infos pour les gens que ça intéresse, parce que diffuseur داير غير 450 درهم. donc ça coûte pas très cher et ça sent tellement bon ملي كدير فيهم الرويحات وديك الشيء. et puis هاد la table qui maintient le tout كنت خديتها من كاسا بواحد 500 درهم كنظن، فوالا 500 درهم et ça donne ça. ensuite on a هاد لا شيز اللي كتحرك، راكم شفتوا رجليها كي دايرين، سي اون شيز اللي كتبالونساو بها. دونك لا شيز كنت خديتها من عند جيفي جو بونس، سيتي اوكتولي كي ملافي انفايي من فرنسا، دونك سيتي من جيفي. بي اون هاد لي دو بلاد هادو خديتهم من كاسا، واحد في الغوز واحد في الابيض. اي هاد لو سمايلي صراحه ما عقلتش منين خديته، ولا كانوا عطاوه لنا في شي بلاصه، ولا جو بونس كانوا عطاوه لنا في شي ايفينمون كنت مشيت ليه. donc je l'ai mis là et le tout ça donne ça, vous avez pu voir. et puis si ما قلت لكمش لو تابي حتى هو كنت خديته من كاسا et كنت خديته بواحد 500 درهم. et là on passe au petit salon. le petit salon هو هذا. donc كما كتشوفوا là j'ai un canapé اللي فيه 120 هنايا، لو ريست فيه جو بونس 90. دونك لا جي في 1m20 علاش باش او كاو جا شي حد يبات عندي ولا ان كوبل دامي، يعني مرا وراجل جاو يباتوا عندي ولا شي حاجه يبوف ينعسوا في فراش واحد بجوج. سي بحال ان لي زعما كتنعس على خاطرك، ما كتنعسش مزاحم. اي ولا شي واحد جا عندي هكذا يبات وبغى يتوسع شي شويه، بس كانابي الا بور سا. سي بور سا كو درت فريمون ان كانابي كبير دو سو كوتي اي نورمال دو لوت كوتي. دونك توب كنت خديته من عند واحد تابيسيي كاين في لوسيون.
كنت باغا الثوب هكذا مي فريمون سامبل مي حماقيت باش يوصلني هاد الثوب. اتون نشعل لكم الضو. قلت لكم حماقيت باش يوصلني هاد لو تيسو باسكو جاني من تركيا كنظن ولا من طاليان ما عقلتش اي كانت حلو في الديوانه وما جاش خلاص ايتترا ايتترا دونك j'avais galéré pour obtenir d'ailleurs توسخ لي من هنا j'avais vraiment galéré باش يوصلني هاد لو تيسو باسكو كان جايبو من تركيا ولا من طاليان جو me souviens pas et je me rappelle que كان واحد في الديوانه وكان المهم ناطر روينه على هاد التيسو باش وصلني فيه لي ميزور اكزاكت اللي كنت باغا. j'ai fini par l'avoir وكانت واحد الطابيسير الله يرحمها جارتي هي اللي كانت صيباتو ليا دونك الله يرحمها ويستر عليها في هذا النهار. اي فرانشمون حد الان خدمتها كتهضر عليها الله يرحمها فريمون خدمه متقونه كلشي كيحماق على هذا الكنابي جو لافي في فيغ عندها. بور سكي دو المخدات هادو في اللوان الوغ الثوب كنت خديته من عند بن شريف اللي كاين في حرياد في شارع النخيل كنظن هذاك شارع النخيل. كنت خديت تيسيو من عند بن شريف خديت تيسيو خضر خديت تيسيو الغوز وخديت هاد تيسيو باتشورك هكذا باش فريمون ايغيي لو صالون ديالي. اي كنت خديتهم كما قلت لكم عند بن شريف وخيطت المخدات هكذا هانتوما كتشوفوا هذا باتشورك هذا فيغ اي كاين دو روز دونك فوالا il y a pas plus simple vraiment on a fait le tour. هاد le tapis خداوه ليا مي بارون en fait من واحد كيبيع الزرابي في اي تباهه دونك كنت خديته غير من تما ما عقلتش اون بليس ما كانش غالي بزاف ما عقلتش الصراحه على الثمن. مو هادو منيدلات باش كتمسحي دكيتو ولا حطيت شي حاجه هنايا في هاد لا بتيت طابلو باس. هاد سوبور والمنيدلات بجوج هادشي كامل كنت خديته من ايكيا ما عقلتش على الثمن باغ كونطخ ما تسولونيش الصراحه ما تسولونيش على الثمن. هاد لو بلاد كنت خديته من كاسا فريمون زوين خطير جادور. هاد الطبله لا طابلو باس خديتها من كيتيا فيها لينوكس لتحت كما كتشوفوا وجوج طبيلات هكذا وحده خارجه من الاخرى ديال الخشب. هذا كان وصلني فيه الشكلاط اون فيت وحطيته انا ديكو tout simplement. هذه c'est la box ديال Classy Rose ce sont les fleurs éternelles que j'ai en bleu. هادو دي فلور اللي كيبقاو في الوقت يعني c'est les fleurs éternelles كما قلت لكم كيبقاو لكم حتى العامين دونك وصلوني من عند Classy Rose في لو بلو je les trouve magnifiques. هادو كانوا وصلوني في واحد ليفنت وكان فيهم هكذا دي ماكارون دي تروك ايتترا جي مونجي داكشي وبقات هادي عجباتني. هادو سي هادو اللي كتحط فوق منهم لي فيغ وداكشي انا ديسبوزيسيون بحال هكا اي سون ان ماربر. اي بي هنا اون دوك لي فلور اللي قلت لكم غيان افوار مع لي فلور الاخرين فو رابلي هادوك خديتهم من سبسه دوك لي فلور وهادو من المغرب غيان افوار. شوفوا ليا هاد لي فلور كي دايرين وانا نمشي نوريكم الاخرين. regardez هادو لا فينيسيون ديالهم كي دايره هادو كيبانوا on dirait des fleurs réelles. Je trouve que la finition elle est juste magnifique. هادو كيبانوا لكم شوي شميكه دونك فوالا باش تبان لكم لا ديفيرونس فريمون في لا كاليتي خطيره بزاف اي نفس الثمن سينو هادو ديال المغرب كاع اغلى. اي صافي وريتكم كاع هادشي اللي كاين فوق الطبله ياكو صافي. هاد لو بليد هذا من زارا هوم. ensuite de ce côté là j'ai هاد ديكو اون ديكو بحال هكا. الوغ هادو خديتهم من كاسا لا ماشي من كاسا سمحوا لي هادو كنت خديتهم من ايكيا. هاد اللعيبه ديال القصب خديتها من ايكيا وهادو حتى هما كنت خديتهم من ايكيا. بور سكي دي نيش هادو وهذا الموبل تيلي باش لي في فيغ صيبتو عند مون كوزانيت اللي كنت هضرت لكم عليه كنت كنتفرج في الانترفيو ديال كيفين ديال لي مارسيي قلت لكم جو لي في فيغ عند مون كوزان اللي سميتو التر ديكو. je vais vous montrer un petit peu pour vous donner une idée. هنايا الموبل تيلي كي داير on a un super grand موبل تيلي كما كتشوفوا فريمون كتخشي فيه كلشي وكتهنى فوالا. اي اون هنايا هاد اللعيبات ديالو الفوق انا اللي اختاريت الشكل اللي بغيتهم يكون غادي عليهم. بغيت هادي هكا بغيت هادي هكا سي مقلوبه بغيت هادي هكا بغيت هادي هكا دونك تو شوازي جافي شوازي هادشي اي لي نيش ديالهم معاهم. هنا كنت خاصني ندير ريدو مي درت غير لاكليم وجلست ما درتش ريدو. نوريكم شنو كاين فوق الطبله هنا دوكو انا اللي غنسخف باينه بون كاينه التويشه ديال الكاميرا و تيليكوموند ديال التلفازه. جي اوبليي دو مونطري هاد المحبقه فريمون زوينه
خديتها من عند ميا بالكورا ديزاين مي باغ كونطخ جو لي بيان توي قتلتها دبلات غملات تو سكو فو فولي عنفجتها مزيان عندي رونديفو معاها باش نبدلها مي كنقول اليوم غدا نمشي عندها اليوم غدا نمشي عندها دونك جو مونطريغي سور انستغرام جديده منين نبدل هادي مي لو بو يلي جوست كانون هاد لا بلانت دايره ب 1200 درهم و نورمالمون كتسقى راسها نورمالمون كتعمر لها غير الريزيرفوار بالماء كما تشوفوا الريزيرفوار واكح انا عندي شي شويه كتعمر لها الريزيرفوار بالماء وهي كتبدا تشرب الماء بوحدها مي سي جون اي با بري سوان دونك ماتت اي تحت منها ان ترون داربر جافي بري من اون باج انستغرام مي ما عقلتش عليها الصراحه سي ان ترون داربر ان فري ترون داربر حتى فوق منه انا هاد لا بلانت باغ لا سويت اون هنايا عرفتوا هذوك ديال لي بوجي اللي كتطلق فيهم الريحه لا جي هاد لا سونتور هادو ديال لاغوفسكي على قولة الله كبار هذا كنت خديته من كاسه في سبته دونك جو vous avais dit هذا من كاسه ديال سبته ça c'est une bougie oups à 3 mèches ديال Bath and Body Works qui sont super bons واللي خديتها من عند Unique Shop هذا كيتحاب لكم راديو مي راه غير ديال الكذوب ماشي راديو ديال بصح دوك لي راديو القدام ماشي راديو بصح سيتي كنت لقيتو جو بونس وقيله في اسبانيا ولا ما عقلتش فين وقيله كنت شريتو من اسبانيا العام اللي داز ملي كنت سافرت مع البنات جو بونس كنت خديتو تماك هذا كانت خداتو ماما من بيم جو بونس وكان عجبني وخديتو لها وتا هاد لي بلونط صراحه ديال ماما كنت خديتهم ولا شفرتهم ليها حيت عجبوني دونك جي بري لو تو من عند ماما لا سي اون شوميني اون فيت هذا راه شوميني انكاستري في هاد الموبل تيلي سي ديك لا شوميني بليتانول كدير ليتانول هنا كيشعل العافيه سي ترو ترو بو اي ابري كتسد بيان سور بهادو ما تقيسكش العافيه دونك هاد لا شوميني خديتها من فرنسا و اونكاسترها ليا اللي صايب ليا الموبل تاعي جوستومون بون باغ لا سويت لا ما ديوهاش عليا سي واحد لا تروس ديال البيس مازال ما حليتهاش اي بون لا سي لا تيلي سي اون سامسونج هذا بواطه بحال هكا كتخبي فيها دي تروك خديتها من زارا هوم هذا ما عقلتش منين خديته هذا ديفوزور ديال لي سونتور ديال ايرويك هادو من ايكيا راكم كتعرفوهم لا هذا لا هذا بجوج من ايكيا هاد لو ايبو كنت شريته من مالت فريمون زوين بزاف جي ادوري وتحت منو التويشه ديال اديداس تحت فوق منها كنت خديتها في واحد ليفنت كنت مشيت ليه ديال اديداس اي باغ لا سويت لا اون الدرع ديالي ديال يوتيوب شكرا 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 مات عقبال ال1 مليون فولورز على يوتيوب علاش لا دونك حاطه هنايا اي هذا اللي كيشوفوا كيحماق عليه هذا جابوا لي بابا من تركيا كله مكتوب بالقران فريمون فن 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 جابوا لي بابا من تركيا ريغاردي جو سي با يبان لكم هاد الحوايج ديالو هاد الحوايج ديال الغلادياتور كلهم ما عرفتش واش يبان لكم او لا ما كيبانش مزيان الصراحه دوماج مي كله مكتوب بالقران اي الي مانيفيك جابوا لي بابا من تركيا ترو بو ترو بو ترو بو انسويت هذا كنت خديته من برايمارك حتى هو كيشعل بالضو داكشي نشوف واش كيشعل حتى انا عندي مشكل كنشري هادشي اللي كيشعل بالحجر وما كنشريش الحجر اوبس سي كيشعل فوالا انا شعلتو ليكم باش تشوفوا باش يجي زوين ها هو دونك فوالا هذا لو تروك الاول الفوق جي دي ليفر اللي ما نقدرش نوريهم ليكم واللي كنت خديتهم من الفيستيفال دو كان كانوا خلاهم ليا محطوطين في لا شامبر ديالي ملي كنت تعرضت للفيستيفال دو كان اي دونك سو سون دي ليفر اللي جاوني زوينين اي جي ديسيدي نحطهم هنايا جو تروف كو سا في جولي. Ensuite de ce côté là on a هذا اللي خديتهم من كيتيا بحال دوك المابس ديال العالم الكره الارضيه mais en noir et doré j'ai trouvé ça très très classe j'ai adoré حداهم هادو on dirait des livres mais en fait ce sont des palettes ديال la marque Shani اللي كانوا وصلوني et à côté c'est un grand vase ديال كيتيا avec des petits trucs اللي كنت خديت من كيتيا. ensuite غنرجع شويه باللور باش تشوفوا معايا الفوقانيه شنو فيها ان بتي كوفر عرفتوا دوك لي كوفر اللي كيتباعوا في جو بونس هذا كان من الصويره ولا شي حاجه بحال هكا ان بو كوفر وحداه
des produits اللي كانوا واصليني et j'ai trouvé que le coffret زوينين بزاف ولا داك je pense le coffret ديال شي اوبيراتور في شي ايفنت كان وصلني et حداه لو ميم تروك ديال كيتيا اللي كاين هنا لو ميم صافي. ensuite نمشيو للجهه صافي سخفتي يدي دراتني وسخفتو كلشي. لا سي هذا كنت خديته من كاسا جو بونس وعمرته هكذا بالوريدات وعمرته بلي يانكي كاندل لي تارتليت ديال يانكي كاندل وريدات. هذا دوك ديال الكريستال. هذا هو العلم ديال مالت كنت خديته من مالت ديكور خديته من مالت عجبني هادو حجيرات. هذا ديكور كان جابوا لي بابا ما عرفتش فين كان مشاو جابوا لي جو لو تروف ترو بو فوالا سي ان ديكور ترو بو اللي كان جابوا لي بابا ما عرفتش منين عجبني. اي بي هذا كان جابتو لي خالتي. ensuite هادو ما عرفتش لمن كنت خديتهم. هذا كان وصلني فيه الشكلاط اي جي تروفي كي était trop beau دونك حطيته هنا. اي بي هذا كنت خديته من ايكيا جو بونس فوالا. Et de ce côté, on a un petit vase اللي كنت خديت من كيتيا aussi عمرته بداك لو سابل. هنايا سو سون دي برودوي ديال نيكتاروم اي انا كان سورتو عجبني الباكيجين ديالهم. هذا نيكتاروم وهذا تا هو ديال ديك لا مارك نيكتاروم. Et pour terminer, un super tableau اللي كنت خديته من لا باج اللي سميتها 5 et jeudi. Ils font des tableaux personnalisables. انا داروا لي هاد الطابلو على حسب الالوان اللي كاينين في الصالون ديالي. دونك نتوما كديروا لي طابلو كيما بغيتو. يمكن لكم ديروا حتى طابلو ديالكم نتوما à vous de voir ce que vous voulez vraiment. دونك انا فريمون كان عجبني هذا مع لو ريست ديال لو صالون. C'est bon, salut, yes, salut, je suis contente.